السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم ان شاء الله فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم طريقه تحضير البغرير سريع وناجح ودغيا توجدوه في اخر لحظه. بقاو معايا ان شاء الله باش نتعرفوا على مكونات هذا البغرير والطريقه باش نخدموا. بالنسبه للمكونات غنحتاج خماره، كاس ديال السميده ديال الحرشه، مقياس ديال العنبه، نص كاس ديال الفورص، 2 كيسان ديال المدافين، نص معلقه ديال سنيده ومعلقه صغيره ديال الخميره. بالنسبه للملحه فكيتبقى اختياري، انا تقريبا درت نص معلقه ديال الملحه. صافي وغادي نجيب الخلاط الكهربائي. انا عندي هذا، اللي ما عندوش يدير الخلاط العادي ديال الكاس، غير هو المده ديال الاختمار غادي تكون اكثر. غادي نخدم بالخلاط الكهربائي لمده ديال 5 دقائق تندمجوا المكونات. من بعد ما خلطتهم كما شفتوا كيولوا هاد الفقاعات، يعني ان المكونات اندمجوا مع بعضياتهم. دابا غادي نضيف خماره، وغادي نعاود نخلط بالخلاط الكهربائي لمده ديال 2 دقائق. صافي من بعد ما خلطت كما شفتوا يعني ندمجوا المكونات. دابا غادي نغطيه بالبلاستيك الغذائي وبالتبصيل، غندير فوق من التبصيل غنخليه يختمر لمده ديال 10 دقائق. انا درت المقله سخنات من قبل، خص المقله تسخن مزيان. كيف ما شفتوا راه دغيا بدا كيتثقب. صراحه كيجي زوين هذا البغرير، كيجي بحال الشهده، كيجي خفيف. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم وتجربوه بالصحه والراحه، وما تنساوش تدعموني بتعليقاتكم وتابوناو الا عجبوكم الفيديوهات ديالي، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.